Hi guys. عم بوقع على الارض قد ما انا انه خلص اكسجيني. I would like to document انه امي جاي تاخذني. Bye عمو. امي جاي تاخذني. هيدا ال vlog. Vlog. ايش بدي البس بالسفرة انه جد؟ ايش بدي البس بالسفرة؟ شو ايش بدك تلبسي؟ ما شاء الله معك carry on، لسه بتفكري ايش بدك تلبسي. نفس اللبس. لا يا امي، امي انا الشارع. Bye، my كريم is here. رايحة عند آية بكريم. شو هالعيون؟ شو هالعيون؟ شو هالفرق بين الليل والصبي؟ لا تعملوا لي bullying عبوتي، لا تعملوا لي. ظابط مع لبسات تانية. لا تعملوا لي bullying. Hi girl. ما رفعوا اكلهم. شوفوا شوفوا ما احلى. They're not fascinated by her. شو بيت بيت، شوفي الشبابيك ما احلاهم. عم تمزحي؟ عم تمزحي؟ You better be kidding me. You better be kidding me. ايوه صوري صوري عادي، قدمي اذا بدك. ما بدك خلص، انت هون satisfied بمكانك. تقييمكم والله mind blowing pretty. So pretty. Looks exactly like ginger cookie. Gingerbread house. Yeah. لا، I don't agree. I think it's the most gothic. Batman. Thanks for waiting for. بحب كيف الواحد بيحكي قلب حب، إنه جد بحب خلص. بس إنه مش قلب، إنه يعني رسمة آية قلب حب على السيارة. بس هيك كتكوتة كلمة قلب حب، إنه مش بس قلب. Anyway، بدي حب please من الطرف الآخر please. لا آية والله love you قلب حب. شو لولو؟ لولو هيك ال lobby. What the fuck? What the fuck? مش عارفة إذا مبين. My guys, can you see? The second floor is gonna be a wide angle. Let's go. شو الكياتي هاي لولو؟ Wait. ماما شغل شغل. Bye guys. Okay، في سكر بس انه مش قلنا يعني noticeable. جد معك. Actually ما شو شو يلا احكي لك. قلت لآية انه بدنا ناخذ ال shot بعدين، بس ما حدا تفوت وتقعد بالتخت. لو اجيتوا على براغ انه definitely تعالوا على هذا التيشيرت، انه definitely. Oh my god, it's so happy right now. في انه الشجر عليه. I am so happy in general. والله يا انه non stop rain. Keep on coming back again. حبيبتي iPhone 14 بهذا iPhone waterproof. شكلهم كان شعب لطيف صح. الله ارسل انبياء، شفتوا؟ الواحد بتعلم بتعلم وهو مسافر. حاله. الصبح لهلا وهي بتشتي وكل المي وين الجمعة مشكلتي. انه ترجع بتشتي، نحن مش ملاحظين، نحن مش ملاحظين. نحن بنموت. اسمع يا جمال، اسكتي. الله. Hi guys, this is my own vlog right now. روح اركض شوي front of you. بكره بنطلع من جاكيتة على امستردام. ولا بكره جد انهم تيوس قاعدين عم بتخوتوا علي انه كثير عجبني المنظر. والله تيوس. بالساعة جد. بتضل تدق بالساعة. يعني إذا إنه جوزي المستقبلي لا سمح الله، لا سمح الله، خوت على الساعة، يا لا سمح الله الطلاق. انه يعني لما تتجوز حتيجي على براغ؟ صح، تشوف شيء ثاني. بيل استني شوي. ترترتو ترترتو. يلا يلا يلا. خلص ثاني اعطيتكم real feel of the situation. نفسي اشوفها الساعة. طب خلص خلص، فهمنا النكتة، فهمنا. Next. Start 3 2 1. Guys، هي الساعة تخيلوا. Never imagined in my life I would. Wow حنين، عيونك كثير صارين حلوين. شوفي شوفي شوفي. اشوف اشوف. شوفي شوفي. مش هيك بحس لون عيوني. مو هيك، فيهم اخضر. صح؟ فيهم اخضر. شو اللي تعرفوا يا زلمه؟ تأكدي لون عيونك تغير؟ نفسه. Wow. انا هون وقفت الفيديو. ايش؟ الحمام هيك عم بوقف. يلا. يلا. قررت اجي احكي معاكم كل ما صحباتي على اساس يضايقوني. ماشي بعيد عنهم عشان انه عم بضايقوني من كل الدبانة. شو بصير؟ شوفوا شوفوا شو زباين ال penguins. لاحظوا لاحظوا معي يا جماعة، لاحظوا. عشان تعرفوا انا كنت عايش مع شو. بس تابعوا تابعوا حنين ال YouTuber. شو ما قلت في شيء. خلص شكرا مشكورة. هي ها. هي انا ولينا نفسه، وهاي ما جابته معاها. من خاطري انا ما شفته. ما بس معاي هون. انا معيش حتى بعمان يعني. وين قصصت؟ حالي. حطيتها برضه. حمروا. قد ما ضحكت صار عندي لاين. في حمروا كمان نفسه في غمازة. Bye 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 bye. شوف شوف فجأة صار في بشر. احنا literally لنا يومين ما شفناش ولا بني ادم غيرنا. Hard. Wow! Online check-in guys works outside of Jordan if you didn't know. Super dangerous. شوفوا مطار امستردام انه actually wow. خليك حبيبي. Wow. قادرة اوصف لكم. شكرا والله. الساعة 1:30 هلا. ما اتوقع شايفين الصبايا وشعراتهم حجابي حياتي. مش عارف صور صورة ولا فيديو، بسرعة عيدي. روح لف وجهك. يا الله ليه انت اخذتيها؟ بديش اكون معها. خلاص يا عمي انت وال shots هاي غيريها. Sorry sorry. عن جد wow, it is suddenly Christmas season. عامل ايه؟ شايفين الصبي الاسود؟ من wow والله هذا كثير حلو لونه، بحب هذه ال texture. بس حبينا ال fit كثير. A fit can always work with an outfit. Yeah. If the fit works, the outfit will work. تعالي بدي اجيب. اللي بحطوا ال GoPro اللي هون هيك. اسمع، هذا ثالث يوم انا بس هلا شفت امستردام من يعني لي 3 ايام. Wow حلوة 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 عنا، حلوة بلد حلوة. حنين معنا بالرحلة يا guys. عملنا wide angle. مش عارف اهم ال painting. Excuse باشا. يلا من عيوني احلى lock screen. 15 minutes later استناهم. ايش هذا؟ ليه هيك شكلي؟ استنوا لتشوف كم تكملة اللبس، اللبس اللي الله يحرمكم منه. لا المهم صار عندي character development، صرت اشرب flat white. Character development بدنا نقول من ايما شامبرلين هو romantic. لا ابتسمت له ابتسامة اختي لان بدي احبس. Fun activity، فرجيهم فرجيهم. ايوه Emotions. سميتها emotions. ايوه انا same same. السما زرقاء. ما عنديش confidence to ride with one hand. أظن إنه الأكشن مودي كثير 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 disappointing، بس I can ride with one hand now. Wow! Wow Oh my god. What? Oh my god. Go get it, queen. ما حبقى هون. Dear diary, I might not eat today. Amsterdam, it too be close and too fast, like bruh, like بسكروا على 10 وبفتحوا على 10. طب يعني هم كلهم room for 12 hours for activities. طب late nights, early morning, what? المهم ادعوا لنا عشان حسبي الله ونعم الوكيل على هيك بلد. بحب اطمنكم انه المحل طلع فاتح ولا دراما كثير يا جماعة، يعني شلت خلص. لا بين كتفي معصبني، انت عم تضحك علي بشوية، بس انا هيك ما حد بحب. هدول pick me's هيك صح؟ هذا good example على ال pick me. مش بتضحك. الحمد لله. يعني جبت السموذي وجبت البطاطات وجبت ال Brooklyn beef حلال، حلال 100% حلال. طبيعي حلال كمان. عندنا فرانك. No. Hi guys، اليوم رايحين على براسلز. متحمسة على براسلز. ليش؟ ال header تاع التوجي بال home page ال square تاع براسلز، فأنا سنة كاملة كل يوم بحياتي كنت أشوف هال header إنه minimum 7 مرات، يعني إنه أنا إنه حلم حياتي أشوفها بعيوني. عن جد؟ يعني بمزح، يعني top 40 things I want to see. What is top one? What do you think? Of course, of course. Thank you for watching. Bye bye. Highlight. يلا. Anne Frank House. Nope. Next time. Van Gogh Museum. Yes. RIJKS Museum. Of course. Yeah. عم بمزح، هذا حكى لنا عنه. مش قادرة تقريها؟ Stedelijk Museum. Of course. Rembrandt Theos. Okay، ما شفنا ولا شيء بامستردام الا رجع ان شاء الله. كنا هاي الورقة كان لازم نشوفها قبل 5 ايام. السنة الجاية ان شاء الله. طلع الزين من الحمام، الله واسم الله عليه. طلع الزين من الحمام، الله واسم الله عليه. ايوه ايوه ايوه، يلا يلا يلا. كانت قبل ما يجي اعملكم haul، بس انه البس كمان عشان ما اضلنيش اطلع حالي. Orange juice for Ayuf, pink smoothie for me, pasta, pesto pasta, empty baguette for me, waffles, mozzarella sandwich for Ayuf, tomato cheddar wrap, old Amsterdam sandwich for me. ما بحبش الجبنة. زيتون. Empty croissant for Ayuf. برجيكم تاعون لينا. Choice of drink, Lipton iced tea. وأنا جبت flat white لأني صرت flat white girl. Thanks for watching. السادة by the way نحن هلا رايحين على concept DPR، انه خلال 4 ساعات رح نكون على DPR. بقول لك بحياته دابا ما عمل هيك. Stop it, it's not cringe. طب آية صارت تمثل انه DPR cringe. Fight her for me. مين بيشبه لينا right now? Comment down below. وصلنا براسلز. I'll update you in like 2 hours how I like it. انه بتمنى كان مبين وجهنا fully بال shot اللي قبل عشان صرنا كتكيت وامامير. OOTDs. Wow، ليه هالقد متحمسة؟ Okay انه major جاكي انه ما كانت عاجبتني. Wow wow daddy. دندي دندوي. Oh my god. Oh my god. No way. 오늘이 똑같아. 하루를 보냈다기에는 너무 버텨서 내일도 똑같아. 익숙해질만 하면 이랬고. صح؟ Don't over exaggerate عشاني او عشان كمان مثلا. Oh my god. مش عارفة إذا إنه صوتي طالع، قصدي غير. Test test test. We gang gang. We focus عليك. We gang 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 gang. You want a picture with her? No. بأيام اللي يروحوا. أنا أسفة أميرة بتغنيها بأم كلثوم. أتنفس تحت الماء أغرق. I wonder the water. Repetition. Score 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 score. Repetition. خلص فكرنا خلص. لا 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 لا. 드라마처럼 반복 없이 들여봤지 기억이란 창고. 담배 연기 속에 나는 숨을 حنين حنين أخير الأنجل. خلاص. ما منكم أمور. خبروني يا صبايا وشباب، يعني you're the friend that gets left behind or not. Day two, same place, same time. Do you have anything to say? I have anything to say. والله صحباتي كثير يا حكويات. انت كمان طلع على البيت احنا. شفتوا اللي mistreatment اللي بصير لي، بحتاج اصحاب جداد. والله براغ كثير كانت برد. انتوا probably براغ بالنسبة لكم قبل 4 دقائق، نحن قبل 2.5 شهور. اتمنى انكم انبسطتوا بالسفرة معنا يا جماعة. بكرة مروحين. Enjoy. Wow اسف حبيبتي. هاي ثالث مرة باكل هاي الوافل خلال 24 ساعة. ياي ياي. حضرت لكم sunrise. تمزحي ليه ما صحيتيني؟ قاعدة اشوفك وانا مبسوطة. في perks of living and في sad moments of living. 그때 가서 쉴게. I miss myself. 철없던 어릴 때 그때를 기억해. 사진보다도 더 짙게 까먹게. لا تفكروا انه في كمان stop لاخذ صورة. طالع مهندسين عن ترانزيت. فكرونا يا شق شق. 이 노래가 끝날 때쯤엔 다 repetition. Repetition. شنطتي يا ساتر يا رب، شنطتي وين شنطتي يا ساتر يا رب. I don't know if I'm ready for this, man. هي واطي هذا الكرسي. Yeah, I 아직 안 정한 주제. 방금 스친 창문 네모가 궁금해. Pure stance 근데 나주는 우레 책만 جد بدك تروحي يعني؟ عن جد؟ ما صار عندك تراوما بعد آخر مرة؟ إنه طعمه موبايلي. 방금 떴어. 주제 바꿔서 같이까지 왔대. I don't understand it. 심지어 때렸대 heart도 같아. 너네 뭐 놀래? 아까 그 여자 뒷담한 네 본색 드러내봐요. 네모 윈도우 통해 비친 건 느린 내 모습 아니면 그 너머에. إذا بدكم بحكي لكم عن ال life updates يعني أظن رح أغير شغل جديد. Wow, oh my God, wow، إيش هذا الجمال؟ Wow، أقوى جمال، هيك طالعة زي سندريلا ال Sleeping Beauty. I can't wait for you. 하늘이 부르고서 네 집 창문이 걸려. يعطيك العافية. 이래도 되나 싶어. 내가 뭐 I can't stop laughing at myself. 난 얘기처럼 들었던 것도 이제는 내 얘기가. So hello, I am back today with another vlog. So we got my friend Aya here. This is my sister. This is... Say hello. No. يعني unfair الصراحة، أظن شافوا. Say hello. We played some table tennis. What was your rating, guys? 10 out of 10 actually. For watching, guys. Goodbye. Style رح يكون شيء. Now where are we going? This is Nabil. Oh, this is Latimo. Oh my god, Hamza, he's back to Jordan. Hey, Gemini, guys, Gemini. This is my friend Salah. Never say never. شو الأغنية تبعتك؟ غنيها شوف لحالك. ما تغني. كلهم لا لا ما تغنيها، هاي مستحيل. يلا حاولي حاولي. يلا واحد اثنين ثلاث. Never say never. Never never. زي كأني بس 3 brain cells. Hands in. 1 2. Wow. ونجا نزل ألبوم أخيرا. ونجا اليوم Black Friday أظن، المحلات مولعة في الشارع. Wow، شوفوا مين فيه. 해가 떴어 벌써. I can't wait for you. I can't wait for you. 하늘이 불을 껐어. 네 집 창문이 걸러. 내 집 창문이 걸러. 바뀌었어. 이래도 되나 싶어. 내가 봐. 남 얘기처럼 들었던 것도 이제는 Hanging out with my best friend. I got this shirt from ThredUp. It's a Carolina Herrera. Retail price 1200. I bought it for $5. نسيت اصور ونحن بنطبخ، بس يعني انه طبخنا كل هذا. اليوم بجيب ماما من المطار. اشتقت للطبيخ والله العظيم، اشتقت للطبيخ، اشتقت لماما كمان طبعا. I miss her. 너무 오랜만이라 걱정이지만 I'm good. بدي ايش بدي تانيا. كنت طيب خلص تفضل. وقفي. تفضل تفضل حبيبي تفضل. ايوه انا بعرف شو تجيبي. والله حليوه لبسه. حطيت moves خطيرة. استنى شوي. 넷플릭스 다 봤어. 고물이 돼버린 아이패드. Oh my God. Okay, 괜찮아. 우린 okay.